استاذ اليوم ارتئينا نتكلموا على واحد الماده اللي كتذكرها في مجموعه من العلاجات وفي الوصفات. لا ياك ولا لا؟ محبوبه ومهمه ولات عندها قيمه دوليه. نعم دائما 100% فائده صفر بقايا. اليوم غنتكلموا على المرجان، هاد الماده اللي كثير ذكرتيها استاذ كريم عبد العلوي في مجموعه من الوصفات الطبيعيه ديالك. تكلمنا دائما كنعطيوها كوصفات في علاجات مختلفه. اليوم معك كنخصوا لها حلقه رفقة الأسئلة ديال كل المستمعين والمستمعات اللي كيتواصلوا معنا وحابين كذلك يسألوك عليها على 0522 36 10 36 أو 36 05 36. اليوم غنتكلموا على المرجان، ماشي المرجان ديال البحر ولكن المرجان ديال زيت الزيتون او زيت العود. نعم اجي نتكلموا بعدا ونقولوا شنو هو. كاين اللي كيسميه التفل، كاين اللي كيسميه الماء ديال المرجان. انتم شنو كتسميوا وشنو التسميه اللي كتفضلوا علاش؟ خاصه ان مجموعه الناس ما كيعرفوش المرجان شنو هو، ما كيفرقوش ما بينه وما بين الفيتور. بغينا نعرفوا يعني التعريف ديال المرجان على حقه وطريقه. مرحبا. اذا كيف تعرفوا الزيتونه فيها 20% ديال الزيت، ياك هذا متوسط، مره 14 مره 17 مره 20 مره 28 ديال الزيت. تلقاو الشيء الاخر اللي تيبقى صلب اللي هو العظم والقشور ديالو 40%. اذا الى حيدنا 20% ديال الزيت و40% ديال القشور والماده الصلبه تتبقى ماده سائله اللي هو الماء ديال الزيتون. وخلقنا من الماء كل شيء حي. اذا هذا الماء 40% حنا ملي تنعصروا الزيتونه تعطينا الزيت تعطينا المرجان هو الماده السائله، والفيتور هو القصح اللي تيبقى العظم والمسائل اللي معاه. يعني الفيتور هو اللي كنسميوه بالتفل ديال الزيت. نعم. اذا اش تيوقع داك الزيت من تنحيدوها من تيطلع الفوق تيبقى الماده السوداء ماء، هي ماده سوداء هي المرجان. اذا هذا المرجان هذا قبل من 5 سنوات ممكن من 10 سنوات مازال المغاربه تيلوحوه وتيلوثوا به البيئه، ممكن يقتلوا باراضي فلاحيه. والغريب في الامر انه من بدا تيتجمع حاليا مع هذه القناه المباركه الناس عرفوا انه المرجان تيعالج كثير من الحروق واستعجاليه وفي البلاصه تتبرى والجروح والقروح. حنا نحتفظوا بثلاثه ديال الخواص او لي بروبريتي. سيكاتريزون تيجمع الجروح، اذا عطيني قروح وجروح قديمه او جديده تيمحيها تيخليش لي سيكاتريز. ثانيا ضد التعفنات، عطيني اي تعفن في داخل الجسم او خارج الجسم لدرجه انه مزيان حتى لي زانسيكتيسيد الدبان والحشرات والبعوض وكذا. ثلاثه لقينا راسنا على ان عن طريق المرجان تنقدروا نبنيو جسم قوي مضاد للسرطانات. يعني نفهم ان كاين عنده استعمالات او علاجات خارجيه وكاينين داخليه. طبعا هادشي اللي غنتعرفوا عليه معك استاذ والباحث كريم عبد العلوي، متخصص في العلاج بالوصفات الطبيعيه ولا ساعات النحل. ودائما مرحبا بكل الاسئله ديالكم على ارقامنا 0522 36 10 36 او 0522 36 05 36. خليكم معنا برنامج شد الاسره. الاختيار الغنائي اللي كيحن دائما للعزه والفخر والمغرب الجميل من الصحراء ولكل المدن المغربيه ان شاء الله. اذا خلدنا البارح الذكرى 41 للمسيره الخضراء، ودائما كل المغاربه شعبا وملكا ان شاء الله دائما كل ذكرى وانتم بالف الف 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 خير. اذا نمشيو ونتلقاو مكالماتكم في نطاق الموضوع ديالنا اليوم. رفقه الاستاذ والباحث كريم عبد العلوي اخصائي في العلاج بالوصفات الطبيعيه ولا ساعه النحل. اليوم كنتكلموا على المرجان. عندي بعدا اس ام اس كيقول بغيت نعرف شنو هو المرجان بالضبط. دي حنان من برشيد. بالنسبه للاسئله ديالكم على اس ام اس يكفي انكم تكتبوا شاده الاسره وتخلي واحد الفراغ وتكتبوا السؤال ديالكم وتبعتوه على 55 66 6 دراهم تي سي. اما دابا نمشيو نتلقاو المكالمات على 0522 36 10 36 ولا 36 05 36. سعيده من سلا. الو السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. تفضلي لاله. مبروك. الله يبارك فيك. شكرا على هذا البرنامج بزاف بزاف بزاف. ما تصورش شحال نعيا وما نشكروا ما يمكنناش نوفيكم الحق ديالكم. وحنا نعيا وما نشكروا كل المستمعين ما نوفيهمش حقهم. مرحبا بك لاله سعيده. حبيبه الله يخطيك. دكتور كريم عبد العلوي صباح الخير. نهاركم مبارك. مبروك. شكرا سيدي بزاف وربي يجعل هذا الشيء هذا في ميزان حسناتك جميعا ان شاء الله جميعا. انا كنت ديجا اتصلت بك هذه واحد عامين تقريبا ونص. نيت هنا في شدا اف ام وكنت عطيتيني حيت عندي وليد كانت فيه الحساسيه كان كياخذ سيرو المهم الدواء ديال الطبيب وعطيتيني تبعت الدواء ديال الزيت والثومه والبصله والماء والفيله والقالب ديال الثومه.
الحمد لله دابا ديتو عند 3 الاطباء قالوا لي ما فيهش حساسيه. الحمد لله على سلامتك. الف مبروك. الحمد لله. دابا غير عندي واحد المشكل انه ملي كتدخل هاد الوقيته كيبقى يسعل شي شويه، وانا كنعطيه دابا حاليا كنعطيه الزيت الثومه وكنعطيه العسيله والبساله كيبقى يخرج دائما داكشي من نيفو. مبروك مزيان. داكشي كيبقى يهبط، ولكن عندي واحد المشكل انه ملي كيجي نعس كيبقى يسعل شي شويه. كثر له زيت الزيتون فيها الثومه. نعم سعيده الا سمحتي لي غتبقي معنا في الاستماع باش تاخذي الجواب ديالك، باش يمكن لنا كذلك نتلقاو مكالماتكم المستمعين والمستمعات على الارقام ديالنا 0522 36 10 36 او 0522 36 0536. معنا نوره من الصويره. صباح الخير نوره. صباح الخير. اهلا مرحبا بك. كي دايره اختي جميله؟ لاباس؟ لاباس ماشي لاباس الحمد عليك لله. نوره. كي دايره اختي هدى؟ الحمد لله كل شيء بخير. لاله نوره. كي داير الدكتور ديالنا؟ لاباس عليه؟ نهاركم مبروك. مرحبا الله يبارك فيك. شكرا على هذا البرنامج. الحمد لله هذه عامين وانا كنتصل حرصت يا اخ. شكرا لك على التواصل وعلى الاصرار وعلى الوفاء نوره. مرحبا بك. وجدني اليوم انا فرحه الحمد لله. حتى حنا فرحانين نوره انك قبلت لك الخط وسمعنا الصوت ديالك. فكان عندي واحد السؤال الدكتور. انا كان فيها واحد الحب مده 12 عام ياك، كنت كنسحب زينه، مشيت دوزت عند الطبيب وقال لي هذا عندك ولادتين ما يمكنش يبرى. هو قال لي ماشي زينه هذه، قال لي سميتها كنقولوا نحن الاطباء الصدفيه. نقولوا الصدفيه. قال لي واخا تمشي قال لي عند شي طبيب اخر واخا شي اختصاصي هي راه ما غيدير لك والو. هي مازال حاليا. عطاني غير شي بوماده كنديرها، قال لي وقت ما قال لي شتيها انا قلت لك هي ديريها. يعني ومازال عندك المشكل حاليا نوره، مازال عندك صدفيه؟ باقي عندي. واضح. اذا واضح السؤال ديالك نوره. خليك معنا غادي نجاوبوا اكيد على سؤالك وعلى كل الاسئله اللي مازال غنتلقاوها على ارقامنا 0522 36 10 36 او 0522 36 0536. ناخذ سي عبد القادر من الدار البيضاء. صباح الخير. السلام عليكم. عليكم السلام والرحمه. ورحمه الله. لاله جميله بخير مسي. نعم سيدي كيف عامل؟ لاباس عليك؟ الله يطول عمرك. الله الله يبارك فيك. الله يطول عمرك. الله يجازيكم بخير. الله يبارك فيك سي عبد القادر تفضل. وتحياتنا لاله امين والجميع اطر هذه الاذاعه المباركه. مرحبا بسلامك مرحبا. دائما. سيدي العلاوي كيدير بخير نعم. الله يبارك فيك. مرحبا. الله يطول عمركم. الله يجازيك بخير. عطينا واحد الوصفه على الدواليب والعياء التام. الله يكرمك. الله يسترك. الدواليب قدام وجداد. الدوالي ياك والعيا. اي لي فاريس. نعم مشكور سي عبد القادر على التواصل. مازال كنلقاو مكالماتكم على ارقامنا 0522 36 10 36 او 36 05 36. ماشي بعيد على كذا ندوزو البوسكوره وناخذوا حميد. صباح الخير حميد. صباح الخير اختي. اهلا مرحبا بك. بسم الله بارك الله فيك. غير عندي واحد الشهاده في حق الدكتور عبد العلاوي. اييه مرحبا. تفضل. انا اختي كان عندي ركبه مريضه. دوزت على الاطباء ما خليت ما درت. ولكن ملي سمعت هذا الشيء ديال عبد العلاوي وتبعت معه بالنحل على راسي، ولكن الحمد لله دابا عندي يعني كتدير واحد الوقيته العكاز، ومن بعد وليت دابا كنتمشى شويه الحمد لله. كنجري. الحمد لله. مبروك عليك. من ألف القدام مبروك. غتشارك يعني في مسابقات وما الى ذلك. كيف السي حميد؟ الف مبروك. الف دابا مبروك. هذا الشيء استاذ تقريبا شي عام ونص كما قلتي في تبارك الحرب. الله تبارك الله. يعني بالركبة. تبعتي الوصفه كيف ما قالها، والمده حتى هي اللي طلب الاستاذ كريم عبيد العلاوي. الحمد لله كانت النتائج مرضيه. الف مبروك أيه. اخي الكريم. وواصل مازال تواصل. ان شاء الله. عندك شي سؤال حاليا؟ بالنسبه للشوفيه والركبه بجوج في نفس الوقت. سبحان الله العظيم. يعني تبارك الله. داك الشيء بالحرب. الحمد لله. غير دابا عندي واحد السؤال بالنسبه للجلاله، واش كتحيد بشي ادويه ولا ضروري من الطبيب؟ نعم واضح سؤالك حميد من البسكوره. وهنيئا لك مره اخرى. مازال كنتواصلوا معكم على ارقامنا 0522 36 10 36 او 0522 36 0536. ناخذ اللمباركه من قنيطره. صباح الخير. صباح الخير. صباح النور تفضلي. كي دايرين لاباس عليكم؟ ربي يخليك. كي داير الدكتور لاباس عليه؟ الحمد لاباس لله. عليك. بارك الله فيك. شكرا. كنشكرك بزاف دكتور. انا فرحانه والله العظيم الا فرحانه بزاف. مرحبا. الف مرحبا. غير بغيت نقول لك دكتور الله يطول لي عمرك، الصديق ديال الزوج ديالي مالو اش عندهم؟
انقطع لها الخط للاسف. الله مباركه. كنتمنى تعاودي تواصلي معنا على 0522 36 10 36 اولا 36 05 36 اولا تبعتي لنا SMS على 55 66 6 دراهم TTC. من قنيطره ندوزو لوجده. معنا حاده. صباح الخير حاده. الو السلام عليكم. وعليكم السلام. صباح الخير دكتور علاوي. مرحبا نهاركم مبروك. الحمد لله. بغيت نسولك على سي عبد العلاوي. كنت دوزت عند بابا وقالت لي عندك بدايه ديال السياسيك. ودوكا راه عندي الحريق تحت في حمود الظهر، ما كيريدش كاع هذاك الحريق، المهم لدرجه ان كيحرم عليا النعاس في الليل. واش كاين شي وصفه نديرها؟ ان شاء الله. واضح السؤال ديالك حاده من وجده، وشكرا لكم على التواصل. مازالين غنستقبلوا كل مكالماتكم على ارقامنا 0522 36 10 36 او 0522 36 05 36. نمشيو لزاكوره. لا مليكه صباح الخير. نتكلم على عبد الكريم العلوي. واخا سلمي ماشي مشكل. مليكه مرحبا بك. بارك الله فيك اختي سعيك الخير. حيت انا مريضه به، مشيت دابا مشيت شي 14 عام وانا مريضه به الله يسلمك الحبوب. دابا واخا خرجوا لي الاطباء الدواء وكل شيء، وندير بومادات وندير كل شيء سبحان الله العظيم، ولكن تيقعد واحد الساعه ويعمر ليا بالماء. لا هانتي مليكه الا سمحتي وضحي السؤال ديالك. فين عندك هذا الحبوب؟ وهذا الحبوب الشكله ديالو كيف هي؟ دابا هو كحل. فين عندك؟ في الوجه، في الظهر؟ كحل دابا تيعود ليا زعما تعود شي تيقول لك الكزيمه شي كلشي يقول لي، ولكن دابا عندي في الديه مزيده بانت بزاف وتنحك وتيورم ليا هكذاك. في اليد، في فوق اليد مليكه؟ في فوق اليد ولا فوق القلب زيد؟ الفوق؟ لا فوق اليد. نعم. على ما كنظن سؤالها واضح. لا مليكه مشكور على التواصل من زاكوره اللي تكلمت على انها عندها نوع كيقول لها بحال نوع الكزيمه او هو حبوب اللي هو اللون ديالو كيغادي وكيكحال في فوق ديال الايد ديالها وكيعطيها الحكه كذلك. مشكورين على التواصل وعلى الوفاء، ومازال غنتلقاو مكالماتكم للاجابه عليها من خلال الاستاذ والباحث كريم عبد العلوي اخصائي في العلاج بالوصفات الطبيعيه ولا سعيد. مره اخرى مازالين معكم ومازالين برنامجكم الشاذة الاسره رفقه جميله وهدى وهند في الاخراج، اللي مشكوره على الاختيارات الغنائيه وعلى استقبالها لمكالماتكم اللي كنتلقاوها على ارقامنا 0522 36 10 36 او 0522 36 05 36، وايضا اسئلتكم اللي كنتلقاوها على SMS على 5566 6 ديال دراهم TTC. مازال حاضر معنا الاستاذ والباحث كريم عبد العلوي اللي كنتكلموا معاه اليوم على الفوائد ديال المرجان، وبطبيعه الحال تلقينا مجموعه من الاسئله اللي غادي نجاوبوا عليها واللي مازال غنتلقاوها ان شاء الله دائما على ارقامنا 0522 36 10 36 او 0522 36 05 36. نبداو بالسؤال ديال سعيده من سلا اللي تكلمت على ان الوليد ديالها عملت له العلاج ديال الماء والبصل والعسل وما الى ذلك، وتكلمت انه فيما كيوصل الوقت ديال البرد كتقبطو السعله وخاصه بالليل. شنو يمكن لها تعمل له؟ اولا تبارك الله على النجاحات الاولى. اذا فزيت الزيتون اثرو مع 100 غرام ديال الثوم اللي تعطينا زيت الثوم بعد اسبوع اسبوعين، قطره له على طول. وبخصوص كل ما تيقرب فتره البرد تبارك الله دابا الحمد لله بدات تطيح الشتاء، مبروك على هذه البلاد وعلى الجميع. لقينا راسنا انه ضروري ما زيت الثوم نقطروها له ونشربوها له في الصباح وفي الليل ونقطروها له في الانف. ثانيا ماء بصل ولو 2-3 مرات مزيان مع قيولب ديال الثوم. غالبا خصنا تعطيه الحمص العدس الفول البصاره، هادو عطوهم له وكياكلهم مزيان، وحيدوا الماكله اللي ما صالحاش مما لا شك فيه. هادو بعدا غادي يكونوا 99% باذن الله. ولا استطعتي دير له مره في الاسبوع نحله في النيف والحلقم، اذا 3 نحلات وحده في النيف وجوج في الحلقم، غتكون نتائج كبيره. مبروك عليك النتائج الاولى. نعم الله يبارك فيك. ندوزو الان السؤال ديال نوره من الصويره اللي كتعاني من الصدفيه حسب ما قالوا لها الاطباء، لانها هي قامت بالتشخيص. كتقول انها كتعاني من مشكل مده ديال 14 عام، كتاخذ ادويه او لا يعني مراهم كديرهم، لكن اون فوا كتحبسهم كيرجع لها المشكل. عندي واحد من بلجيكا 20 سنه ديال الصدفيه، عانى معاناه. جا عندي في 3 اسابيع الاولى 90% المشكل مشى. عطيته لساعه النحل تندوزوها مباشره على في المحيط ديال الصدفيه وتيغسلها بالمرجان 7 المرات في النهار، وفي الليل تيدير العسل. اش لقينا؟ النباتي 100% مما لا شك فيه. لقينا انه 90% الصدفيه مشات في 3 الاسابيع الاولى. عطيتها هذا البرنامج، عطيته الاطباء
منهم طبيب في الرباط الله يجازيه بخير بدات يستعملها وبدات ينجح في الصدفيه بدون مشكل. بمعنى القدره على استعمال المرجان بشكل صحيح دهن 3 4 5 المرات في اليوم، ثم لساعات النحل في المحيط والعسل بالليل ونباتي 100% ارقى ما كاين في علاج الصدفيه. اذا احنا مع شدا اف ام تنهزوا مصباح النور على العالم. اذا العالم ما تعرفش يعالج الصدفيه حنا تنعرفوا نعالجوا الصدفيه. والصدفيه من بين المشاكل اللي كيدخل في نطاق الامراض اللي كيعالجها المرجان بالطبع ما شاء الله. ان شاء الله. نعم. اذا ننتقلوا للسؤال ديال عبد القادر من الدار البيضاء اللي تكلم على بغى علاجات بالنسبه للدوالي وكذلك العياءات اللي كيحس به. اذا القاعده عندنا ما هي؟ المرجان ملي تناخذوا معلقه كبيره في كاس كبير الماء مغلي. نعم. وتنديروا معاه العسل وممكن شويه البصل او المعدنوس 7 مرات في النهار. هذا المرجان بالخصوص اللي هو الفعال في هذا الاتجاه تيخوي القنوات الدمويه وتبنيها بناء جديد. بمعنى ذاك الطنه عنصر الطنه مكون الطنه ذاك الصبغيات اللي فيه تتعاود تقوي القنوات الدمويه ما تتخليش التراكمات والترسبات توقع في القنوات الدمويه. وهذا من عنصر من العناصر اللي يخوي القنوات الدمويه من التراكمات وتبنيها بناء. بالاضافه الى الاستعمال الخارجي هو النحل حول لي فاغيس تنخويهم لذا نباتي 100%. علاش؟ باش نضمنوا الكبد يعطينا انفيزيولوجي دو كالسيوم في المستوى ويضمننا القوه ديال اعاده بناء القنوات الدمويه، حيث كل ما هو حيواني تضعف اعاده بناء القنوات الدمويه. هذه قاعده معلومه واللي بغى يعرفها النباتيين تعيشوا 90 100 سنه عندهم صحيح. حنا حيوانيين العظم دغيا تيرشا لي زوستيوبيني لي زوستيوبوروز على الجاد والغريب تسنينات تبداو يتحركوا تيقول لك اعطيني اتساع تبداو تطيحوا بشويه عليهم. نعم. هذا كله من الضعف تاع الاستعمال الحيواني. لذا حنا خصنا نتعلموا كل ما مشينا نباتي ولما لا نتعلموا تكون عندنا تربيه. وهنا في لقينا الشاب من الشباب في بلجيكا مغربي تستعمل المرجان غرغره في الفم ديالو. اش لقى راسو من حيد الحيواني عاد قوه اسنان كانوا تيطيحوا له ما بقاوش تيطيحوا. وهنا تتحس انه من الاعمال الكبيره. ونحكي لكم على لي دونتيست كيف عاشوا معنا التجربه ديال المرجان، ونحكي لكم على لي ميدسان كيف عاشوا التجربه ديال المرجان، ونحكي لكم على الجمال البشره عن طريق المرجان. وهذه كلها اساليب اللي يمكن نخدموا بها. اذا فياخذ المرجان معلقه مع كل وجبات الاكل نباتي 100% ولا ساعتنا على لي فاغيس نتائج مباركه. نعم. بالنسبه للمرجان واش ما يقدرش يعملوا دهن موضعي بالنسبه لي فاغيس؟ ولا كان دهن موضعي غادي يكون مهم جدا. وهذه من ابداعات جميله ومقترحات. لا كلشي كنتعلموا دائما العين ما كتعلاش على الحاجب. ما شاء الله ملي كنا في موسم الحج الماضي الناس استعملوا المرجان تبارك الله عليهم على دهن على لي روماتيزم. كانت نتائج هائله. جميل. من هنا تنرحم على الحاج عبد الهادي اللي كان عنده مبادره قويه وصراحه خدم الحجاج خدمه كبيره. وعن طريق المرجان خاصه الناس ارتاحوا راحه وتمشاو ومشاو للجمرات وكانوا نشيطين. جميل جميل ما شاء الله. ندوزو لسؤال حميد من بوسكوره اللي تيسولنا واش كاين مشكل او لا كاين علاج للجلاله؟ سي جلاله كاينه لاحظتي المره الفارطه. نعم. السيده عندها السكري تاخذ ماء بصل وتغذيه نباتيه استطاعت تغلب على الجلاله من بعد 3 شهور. حنا تنقترحوا القاعده تنطحنوا شويه البصلات الغد تنديروها مع شويه الماء مغلي كثروها في العينين 3 4 مرات في النهار مزيان. ثانيا المعدنوس تندقوه وتنديروا البيخه فوق العينين 3 المرات واحد ثلث ساعه ثم لا ساعات النحل. وفي الليل تنديروا عسيله ديال الزكوم كثروها 3 شهور عندي العشرات اللي براو من الجلاله باذن الله. نعم. نمشيو للسؤال ديال مباركه من قنيطره اللي كانت بغات تسولنا على الصديق الزوج نتاعو ولكن للاسف انقطع المكالمه. بالنسبه لملكه من زاكوره اللي كتكلم على عندها واحد النوع ديال الحبوب قالت لك هو اللون ديالو كحل قالوا لها بزاف الناس انه بحال الكزيمه كاين فوق اليد كيعطيها حكه كذلك. شنو نجاوبها؟ احسن شيء نصحت السيده هذه تحيد الحيواني بعدا 100%. تكلمنا سلفا انه الكبد كل ما تيكون الانسان تعيش نباتي تيساعدنا في اعاده بناء خلايا الجسم. ثانيا لقينا راسنا على انه عن طريق هذا النوع من الامراض اول شيء بلا تخمام نطلعوا العسل ونغسلوا بالمرجان. اذا المرجان هو لا لوسيون داك السائل اللي تنغسلوا به. نعم. تعفوه تنحيدوه وتندهنوه بالعسل. العسل اي انواع العسل؟ اي عسل حر فهو مفيد في هذا الاتجاه. ارتقينا الى الزعتر ديال تارودانت وهائل. وهذه السيده من زاكوره غالبا غتاخذ العسل ديال المنطقه ما شاء الله
تاخذ العسل المنطقه وتدهنه 3 مرات، من بعد ما دير المرجان 7 مرات في اليوم. ولكن كل ما استعصى الامر غدوروا بالنحل مره في الاسبوع 7 حتى 9 النحلات. عندي سيد واحد شريف علوي من فاس، المحمدي العلوي، تنحييه من هنا، هذه 11 سنه تبع معنا على حبه كانت عنده في الظهر قديمه، يعني منها معاناه 20 سنه المعاناه، دورها بالنحل مره واحده شي 7 ولا 9 النحلات. داز اسبوع قال لي السي العلوي قشرناها مشات باذن الله. بمعنى القوه ديال ساعه النحل باذن الله، ثم الاستعمال المرجان والعسل عطت نتائج مباركه. هذا هو الابداع اللي تكلمنا عليه، وهذا ابداع مع شدا يفهم. مشكور. مازال عندنا سؤال ديال حاده من وجده اللي كتقول عندها مشكل ديال السياتيك عاد بداها وعندها الحرق تحت الظهر اسفل الظهر ديالها. اذا السياتيك عقلوا على 3 الاساسيات، تناخذوا الثومه مشويه قلب مهم جدا على 3 4 المرات، وعند الاستعجال بمعنى اون اورجونس. وهذا القوالب ديال الثوم مشوي تيخفف الالم، دليل على انه كل ما حافظنا على المصيرنات ديالنا مزيان وغادي نلقاوهم موجودين باش يسهلوا لنا طريق العلاج. قويلب مشوي في من سوبوزيتوار غادي يعطينا نجاحات كبيره في الاستراحه من ذاك العياء تاع لو سياتيك. ثانيا انه تناخذوا زيت الزيتون كل ما كانت حايله مزيان، تنديروا فيها شويه ديال السكينجبير، شويه ديال الابزار، وتندهنوا على المكان وبدي مساج، ولكن خصنا نربطوا شي توب باش ما يضربناش البرد. 3 لساعة النحل، بغينا نزيدوا الحجامه مره في 30 يوم مزيانه، وعند الاستعجال تنديروا واحد 5 ولا 7 نقاط تما، تنخففوا الدوره الدمويه وتنساعدوا تدفق الدم بشكل صحيح حتى نضبطوا الالتهاب ان شاء الله، وبالشفاء الحاد من وجده ولكل المستمعين اللي تواصلوا معنا ان شاء الله. نعم، عندنا مجموعه من الاسئله على الاس ام اس على 55 66 6 دراهم تي تي سي، غنجاوبوا عليها، غير بقاو معنا ما تمشيو فين. دائما برنامجكم الشاذ الاسره، رفقه جميله وهدى وهند في الاخراج، ورفقه الضيف ديالنا اليوم الاستاذ والباحث كريم عبيد العلوي، اخصائي في العلاج بالوصفات الطبيعيه ولساعات النحل، واللي كنتكلموا معاه اليوم على الفوائد ديال المرجان، وكنجاوبوا على كل الاسئله ديالكم اللي كنتلقاوها واللي مازال غادي تلقاوها على ارقامنا 0522 36 10 36 او 0522 36 05 36. ننتقلوا لبعض الاسئله على الاس ام اس 55 66 6 دراهم تي تي سي. شدا يفهم السلام جميله هدى عافاك، بغيت نسول دكتور على مسمار ديال الكيف والكزيمه وشكرا بزاف. الوغ مسمار الكيف هذا من الوصفات من خلال المرجان اللي يمكننا نعطيوها، فكلهم الناس اللي دهنوا بالمرجان ودوروا بالنحل كلهم اقل من 3 شهور مسمار الكيف مشى. نعم، ليس فقط، حتى ملي تنعمروا بالعسل والمرجان وتنزيدوا ندوروه بالنحل تنبنيو الطبقات الجلديه كامله. حكيت لكم على كثير من مره عمليه جراحيه درت على المسمار الكيف وتحفرت الرجل وهددت باش تحيد. ملي استعملنا المرجان دهن 7 مرات، عمرنا بالعسل 3 مرات في النهار، وضربنا بالنحل في الجنبات، بنينا الطبقات الجلديه كامله، ما بقاش الحفره، كانه الرجل اللي كانت مريضه ما بقيناش نعرفوا واش هي اللي كانت مريضه ولا الاخرى. نعم، جميل. دونك هذه قوه بفضل الله عن طريق المرجان. نعم. صباح الخير، الله يخليك، بغيت شي حاجه من الدكتور. هاد عندها عزكم الله حكه في الجهاز التناسلي، قالت من برا ماشي من الداخل، وكتعتذر زعما على السؤال. لا ماشي مشكل، ما عنديش مشكل. الاسئله ديال المستمعين والفتن قبل تيوصلونا الاسئله. نعم، تفضل. اذا مثلا في هذه الحاله ديال هذه السيده هذه تنعطيو كثير حمام خاص عن طريق المرجان، تنغليو شويه د الماء. نعم. ممكن نديرو فيها شويه ديال الخزامه او الزعتر، تنزيدوا له المرجان، وسبحان الله نتائج حمام خاص، حاجه خاصه جدا. ولقينا راسنا عن طريق المرجان من تنديرو مع شويه د العسل ونديرو حقن في الكول ديال لوتيروس في عنق الرحم، داك لي بوليب وداك التعفنات والعياءات ما تيبقاوش في اقل من 3 اشهر. نعم، واضح. غادي ناخذوا الاسئله هذه المره على الارقام ديالنا 0522 36 10 36 او 0522 36 05 36. معنا محمد من القاره. صباح الخير. السلام عليكم. وعليكم السلام. ساعة الله. اخباركم كلشي بخير بعدا؟ الحمد لله، وانت اش اخبارك؟ الله يعطيكم. صافي الحمد لله. تفضل محمد.
قطع الخط للاسف. حظ موفق محمد دائما على ارقامنا 05 22 36 10 36 او 05 22 36 05 36. عبد الله من جديده، مرحبا. الو السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه، تفضل. يقول لك عندي واحد السؤال على حساب الزوجه ديالي عندها واحد من بعد واحد الولاده ديال الابن البكر ديالي. بان لي واحد التولال صغير اسود في الوجه ديالها. نعم. ومن بعد من منطقه في الوجه، من بلاصه في الوجه عبد الله؟ بان يعني في الجناب ديال جيت واش في الجبهه، في الذقن، في الحنيكات، فين؟ في الحناك وجيت العين ديالها من تحت. ومن بعد انتشرت باقي في العنق ديالها وهبطها لباقي الجسم ديالها. ومن بعد استشاره ديال الطبيب قال لنا يمكن ما عندهاش شي علاج ديال كاين الليزر. نعم. ودابا خصنا على حساب الوجه نعم. تولال يعني تولال، ماشي نقولوا الوجه تكلف ليها التولال. وين؟ نعم. التولال. نعم، واضح السؤال ديالك سي عبد الله من جديده، مشكور على التواصل. نجاوبوا عبد الله؟ الو، تنبشرك بشاره انه جاوني نساء اللي عندهم التولال في جسمهم كامل بقى سنوات، من يتبعوا المرجان تيدهنوا به التولال كله في جسمهم، تيدوروه بالنحل ونباتي 100%. من الافضل خضار فواكه ما طيبينش. لقينا راسنا على انه اقل من 3 شهور ولا تولال حتى ما بقات. التولال كيكون اسود حتى هو، حتى انا كنعرف التولال تيكون في اللون ديال الجسم. حنا حتى تتكون تهيؤات او تتكون حقا حالات جسميه او جلديه، او ما نقدروش نقولوا ان هذه السيده ربما ذاك اللون ديال الكلف تخلط مع اللون ديال التولال وعطى. لا ادري، ما شفناش باش هو قال لك اسود من بعد الولاده ديالها البكر. يعني بعد ما ولدت عاد ظهر فيها هذا الشيء. نعم. اذا تقدر يكون مرض جلدي اخر من غير التولال، فاحنا لابد نعينوا ونعرضوا على اطباء الجلد اللي يعطيونا التصنيف ديالو. لقينا راسنا على انه ملي تنستعملوا المرجان واحد دهن ثم العسل بالليل ملي تنجيو نعسو يكون افضل عسل الزكم، ثم لسعة النحل على كل تولالات اللي نستعملوهم. لقينا راسنا اقل من 3 شهور ما تيبقاش تولال، وهذه من الغرائب العجيبه عن طريق المرجان والنحل. الحمد لله. ناخذ اتصال اخر دائما على ارقامنا 05 22 36 10 36 او 05 22 36 05 36. معنا امير من الرباط. صباح الخير. صباح النور، انتي هدى وجميله. صباح النور. راني محظوظه بزاف من قبل الخط، راني فرحانه. حنا فرحانين انك تواصلتي معنا امير. امين، ربي يخليكم. اختي عندي واحد السؤال للاستاذ الله يجزيه بخير. هذه شي عامين تقريبا كنت مشيت للطبيب قال لي بحال الغده منفوخه. مشيت درت تحاليل وداك الشيء قالوا لي الهرمونات مزيانه، ومن بعد قال لي خصك تحيديها تفتحي، وانا داك الفتيح هو اللي خايفه منه. الله يجزيه بخير الدكتور اللي ينصحني، ما قادره نفتح صافي حطيت كل شيء. شحال العمر ديالك؟ 30 سنه. 30 سنه. شوف واحد الحاله ديال الخوف، ربي اللي علم. نعم. واضح يكون شي حاجه عندي ولا هذا، ما بقيتش باغيه نمشي للطبيب باش نشوف شنو كاين. نعم. واضح السؤال ديالك امير. خليك معنا، مازال غناخذوا اتصالات اخرى على ارقامنا 05 22 36 10 36 او 05 22 36 05 36. نمشيو بني ملال. صوفيا صباح الخير. صباح الخير. صباح النور، تفضلي. الدكتور لاباس عليه بخير؟ الحمد لله، بارك الله فيك. الحمد لله. عافاك دكتور، كنا جينا المركز ديال خوري كان والام ديالي على حسابي الام ديالي كانت عندها الثقه وجلاله وسكر، ولكن دابا على حساب الجلاله كانت ما قدرتش على داك الاكل ديال النباتي، جات شهر ومن بعد ما بقاش وحيداتو. دابا عافاك الجلاله كان حتى بغات تفلح، وقال لي الطبيب حتى دارت الفحوصات وقال لها غادي تكون العمليه تحت ما عندك السكر، اما غتكون غادي تكون لك مزيانه اما لا. وخافت وما بقاتش دارت العمليه. عافاك عيطت لك على حسابي الجلاله، مع هي عندها السكر وسمي على حسابي زعما شي حاجه طبيعيه تحيد الجلاله. نعم نعم. اولا انا مقلق على الوالده الزرديه الاخرى مزيان. صوفيا اصلا كتهضر معنا مرتبكه يعني مخلوعه، لا داعي تخلع عاود ياك صوفيا. ثانيا انه انا لاحظت الناس تبارك الله اللي يتكلموا مباشره على القناه شدا اف ام وتبارك الله نجحوا بلا ما احتاجوا الحضور ديالنا لا في المركز ولا نتكلموا معاهم، فتبارك الله عليهم نجحوا. فالوالده جات عندنا المركز وفريق العمل تبارك الله تهتم بها وهي تتكاسل لنا. شوف، اول شيء اللي غادي ننصحها تحيدي الحيواني 100% وتاخذ البصله والعسل، شويه د البصله مزيان
ومع شويه د العسل وتقطروا 3 المرات في النهار. نعم مزيان، ودير لها ساعات النحل. وانا غادي نكون عندكم ان شاء الله في خريب كاع من واحد 2 الاسابيع، فالله يجزيكم بخير. بغيت الحاجه تكون في المستوى الكبير باش من نجي نفرح بها. نعم يلا. ان شاء الله. مشكوره صوفيا على التواصل، مازال نتلقاو مكالماتكم وكذلك الاجابه عليها من خلال الاستاذ والباحث كريم عبد العلوي، اخصائي في العلاج والوصفات الطبيعيه، دائما على الارقام ديالنا. قد جميله وهدى وهند في الاخراج، ومازال فقرات عديده ومتنوعه كتسناكم، لكن مازال حاضر معنا الاستاذ والباحث كريم عبد العلوي، اخصائي في العلاج بالوصفات الطبيعيه ولا ساعات النحل، اللي كنتكلموا معاه اليوم على الفوائد العلاجيه ديال ماده المرجان. وتلقينا مجموعه من الاسئله ومازال غنتلقاوها دائما على ارقامنا 0522 36 10 36 او 0522 36 05 36. نمشيو كذلك لبعض الاسئله على الاس ام اس على 55 66 6 دراهم تي تي سي. اذا سؤال كيقول انا كنزه من تطوان، عافاكم، انا عندي الحلاقم متقوبين ومشيت للطبيب واعطاني الدواء، ولكن مره كنحس بهم كاينين، يعني كتحس بهم من نفس الالم. نعم شنو تقول تجاوبها؟ اولا الغرغره ديال المرجان 3 4 5 6 7 المرات في النهار مهمه جدا، لانه عنده هذه القدره ديال علاج التقيحات والثقوب تاع الحلقم، بالاضافه الى انه عطانا نتائج كثيره حتى لا كانت مفاجات ذاك الالتهابات، فهو مهم. ثم لا ساعات النحل في الجنبات ديال الحلقم تحت الاذنين لمده 3 اسابيع وتديروا كونترول، تلقى راسنا على انه الحلقم تيصغروا ما تيبقاش فيهم ذاك الثقب، وممكن التقيحات الانسان تيتقيهم، والحمد لله تكون نتائج بين 3 اسابيع بدايه تمشي حتى 3 اشهر. وهنا في هذه الحاله تناخذوا نباتي 100%، وتنركزوا على بصل العسل مهم جدا، تنركزوا على عصير الخزو بالقلب ديالو مع التفاح او مع الليمون والمعدنوس. لقينا راسنا كذلك الباربا مع الثوم وشويه الليمون غادي يعطينا نتائج هائله جدا. نعم دائما على الاس ام اس 55 66 6 دراهم تي تي سي. السلام عليكم. سلام على جميله وهدى كذلك. هذه منى من مراكش. صباحكم مبروك عليك وعلى الدكتور، بغيت عافاك يعطيني شي وصفه ديال بومزوي. لا بومزوي تقهرها يعني. لا بومزوي توصل النحفه وتوصل حتى الاكتئاب. فبومزوي احسن ما نديروه قويل ديال الثوم شويه 3 المرات في النهار، تنديروا مع شويه 200 شويه تنديروا مع الزيت والعسل. 3 الثانيه تنديروا له ساعه النحل حول السره 5 حتى 7 نهاريه النهار لا لمده 3 اشهر. وتناخذوا عسل حر، ممكن ناخذوا السدره فيه 30 غرام ديال الغذاء، معلقه كبيره في كاس كبير تاع الماء المغلى، تنديروا فيه شويه الزعتر ونصفيوه، وتناخذوا حبوب اللقاح 2 معلقات صغارين حتى المعلقه كبيره حسب السن. كل ما كان السن قل من 20 سنه تنديروا 2 معلقات صغار، كل ما كان السن فوق 25 30 سنه تنديروا معلقه كبيره. وتناخذوا هذا العسل مع الماء وحبوب اللقاح تنخلطوا مزيان مع 6 صباح كاس، ومع 9 كاس، ومع 12 كاس، والعشيه مع 4 6 8 ل 10 لمده 3 شهور. والطاجين الحوت وخضيره مزيانه بزاف. كثروا من المعدنوس، وعندنا تقنيات تنحاولوا نشتغلوا بها، غادي نحاولوا نسجلوها لكم ان شاء الله تعالى في دي فيديو. هو تقنيات عن طريق حركات اليد ثم دي مساج للبطن اللي تساعدوا بالنسبه للكولوباتي او الاعصاب في الامعاء الناس اللي بعادين ما عندهمش النحل. وان شاء الله غادي نزيدوا نبينوا لكم تقنيات عاليه في سبيل الله. نعم. ان شاء الله. ندوزو الان الاسئله اللي كنا تلقيناها على ارقامنا 0522 36 10 36 او 0522 36 05 36. سؤال ديال الام امير من الرباط اللي عندها 30 سنه، وكتقول الام اولا هي مريضه بالغده، عندها الغده المنفوخه، فوالا الغده المنفوخه، وقالوا لها الاطباء انها خاصها دير عمليه. كنا في مؤتمر اللي هو فيه الناس جاوا من خارج المغرب، اوروبا ثم تركيا امريكا، وكان طبيب من الاطباء اقترح كيف واش ممكن حلول الغده الدرقيه بلا عمليه جراحيه. وحكيت لهم على سيده عندها الهرمونات مزيانين ولكن عندها دي نودول في لاتيغويد، تبعت معنا تبارك الله عليها 6 اشهر. من بعد 6 اشهر قال لها الطبيب مبروك عليك ما بقيتيش غادي دير عمليه
جراحيه نعم. وبرات 100%، وعندنا المئات اللي براو بهذا الاسلوب هذا، لذا انه السيده تبارك الله عليها من بعد ما تبعت معنا 6 اشهر عندها 56 سنه الى غوتروفي لقات عاود الدوره الشهريه ديالها من جدة وجديد، دليل على انه لا ساعات نحل بالطريقه اللي تنشتغلوا بها 7 نحلات ناريه النهار لا. ثانيا تناخذوا كاس كبير الماء المغلى 200 غرام، تنديروا فيه شويه ديال الفيكوس او قسط البحري راس المعلقه وتنصفيوه نص معلقه صغيره وتنصفيوه، عصير بصل 25 غرام، عسل دغموس 30 غرام حتى ل 60 غرام 7 المرات في النهار، وثم طاجين الحوت بما لا شك فيه، نكثروا من المعدنوس البرو كرفس عصائر. لقينا راسنا بين 6 اشهر ان موين دو 6 موا، اذا متوسط زمني ديال 6 شهور عطاتنا نتائج كان تمشي حتى 9 شهور، وتبارك الله نتائج هائله جدا. وهنا تنبينوا على انه الحلول كاينه، ما كاينش حيط، ما كاينش تنهرسوا راسنا مع الحيط، لا حلول، بالعكس الحلول كاينه. نعم، نمشيو دائما الاسئله على الاس ام اس 55 66 6 دراهم تي تي سي. سلام، انا بغيت وصفه عندي عندها الكلف في الجنب ديال العينين ديالها، وهي مزوجه وكتاخذ الكينه على ما كنظن ديال منع الحباله، وتكلمات انك بغات تعطيها شي وصفه بالنسبه للناس اللي كيتكلف لهم الوجه ديالهم. القاعده الاولى هو نباتي 100%. نعم. اللي يقدر ياخذ عصير فواكه خضر وتكثر لي من المعدنوس حتى 200 غرام في النهار غادي يكون ارقى ما كاين. ثانيا علما ان المعدنوس غنعطيوه حقه، غادي تشوفوا تبارك الله الخيرات اللي فيه. ثانيا تناخذوا المرجان تندهنوا 7 المرات على البلاصه اللي فيها الكلف ياك، وتندوروها بالنحل، وفي اللي تندهنوها بالعسل، عسل الزكوم يكون افضل واولى. اش لقينا راسنا اننا الكلف بين 3 شهور حتى 6 شهور ما تيبقاش. نعم. وهذه كلها من الاساليب ديال التجميل اللي غادي نديروا فيها دورات خاصه لكل من يريد، ومرحبا بكم. نعم، اذا دائما على الاس ام اس 55 66 6 دراهم تي تي سي كنتلقاو الاسئله ديالكم اللي تبارك الله اليوم بكثره باش انه يجاوب عليها الاستاذ كريم عبد العلوي. سؤال كيقول انا عنده ضعف في السمع، واش ممكن كاين علاج؟ حكيت لكم على بنيته عندها شي 9 سنوات اللي تبعات اللي دار لها عمليه 3 سنوات قبل، ومشكله تكرفسات في ودنها وتعفنت، وكان الغرض من هذه العمليه هو انها داروا لها شيبيه، مع الاسف ما نجحتش، والتعفن بقى في ودنها. وما شاء الله ملي تبعت معنا 3 اشهر تندير لها ساعه نحل في جانب اللحيه قرب الاذنين ثم عند الحلقم، لقينا راسنا من بعد 3 اشهر حتى ل 6 اشهر بنينا اذن جديده بشهاده الطبيب. قال لها هذه البنيته ما عمر ما درت العمليه، الوغ كو 3 سنوات قبل دارت العمليه عند صاحبه، وحكينا له الاسم ديالو وكاين الملف عند الطبيب، دليل على انه ممكن نبني اذن جديده والسمع تحسن 100%. اذا ممكن نشتغلوا، وطريقتنا احنا بسيطه في العمل اللي هو لا ساعه نحل في جنبات الاذنين ثم بسلام شويه فوق الاذنين وتغذيه صحيه ان شاء الله. كاين سؤال اخر وصلنا على الاس ام اس على 5566، سؤال نعيمه اللي عندها مشكل ديال ليطاج ديال بوشويكه، كتقول كان عندها بوشويكه ومشى ولكن خلى لها ليطاج. الوغ ليطاج ديال بوشويكه نباتي 100%، نفس القاعده اللي تكلمنا على المرض ديال الكلف، نباتي 100%. اذا تركزوا على الخضار الفواكه ما طيبينش، المعدنوس فواكه خضار خيزو بزاف، الكرفس البرو، وتناخذوا عصائر، وثم تنركزوا بزاف على ساعه النحل على اماكن اللي فيها البوشويكه، مع المرجان 7 مرات دهن، والعسل عند النوم. ونورمالمون بوشويكه تقدر تاخذ 3 شهور، وإلا استعصات كانت مشاكل داخل الجسم من ناحيه المناعه نقدروا نمشيو حتى للحجامه مع ساعه النحل في العمود الفقري والبطن ثم عند الامعاء، وان شاء الله تتكون عندنا نتائج. حنا بوشويكه معروفين تنجحوا فيها، غير الحاله ديال هذه السيده بغينا كل ما عيناها غادي نعطيو لو سور ميزور، مي هذا اسلوب بدائي ديال 3 شهور كاين نتائج كبيره. نعم، دائما على الاس ام اس 55 66 6 دراهم تي تي سي. شاد الاسره، سلام حبيبه، عافاك قراي الميساج ديالي هنا نقراه. بشرى عمرها قالت لك 20 سنه، عندها مشكل ديال الجلد ديالها مترهل والبشره ديالها حرشه وناشفه، وبغيت شي وصفه الله يخطيك. نعم، اذا غادي تاخذ خل تفاح مثلا 100 غرام، غادي دير مع 100 غرام ديال المرجان، تخلطوا بدا دهنوا 3 4 5 المرات في النهار، وفي الليل ديال عسيله. ولا درتي نباتي 100% عطيني 3 شهور نعاودوا نبني معاك
هذا الجلد بطريقه جيده ان شاء الله. سؤال اخير فاطمه من دار البيضاء اللي كتقول عندها اثر ديال الحروق، الحرقه في رجليها، وعندها المرجان ديال العام الفايت، واش ممكن انها تستعملوا لهذه الحرقه؟ وهنا غادي نجاوب حتى على هبه اللي سولتنا على صفحتنا الرسميه اسره شهداء اف ام، كتقول انها واحد السيد قال لها ان المرجان ما كيصلحش انه يتكال لان فيه ماده الزئبق. واش هذا الكلام صحيح؟ الاشاعات كثيره والعلم عنده واقع، بلا واقع ما كاين علم. اذا لقينا راسنا انه الناس يقولوا كاين سيانور في المرجان، شكون اللي تياكل الزيتون في المغرب ومات؟ مع الاسف. اذا هذا الميركور ولا الميركور اللي هو الزئبق او لو سيانور اللي هو ماده سامه، هادو واش كاينين في الزيتون ولا كاينين ناس زادوهم من برا؟ يعني معلومه خاطئه. اذا خطا 100%. بالنسبه للحروق وتبين على انه ما تنعيشوش الواقع، تنعيشوا الخيال والوهم والاشاعه مع الاسف. ثانيا بالنسبه للمرجان اللي بقى لها عام هذا، بنيته عندها 11 سنه، 7 سنوات باش تحرقات، باها توفى الله يرحمه في حريق في البيت. هاد البنيته شديناها وغسلنا لها بالمرجان 7 المرات، دهنا لها العسل 3 المرات، عسل الزكوم مع 30 غرام غذاء 100 غرام. لقينا راسنا على ان عن طريق لسعه النحل اقل من شهرين بينا تبنيو الجلد. اذا كانت سيكاتريس او حروق ممكن نبنيو الجلد من جديد. اما المرجان واخا يكون قديم استعمال خارجي ماشي مشكل، غير المشكل كان فيه الملحه، هذاك هو اللي غيضايقنا شي شويه باش ما يعطيناش حروشيه ديال الجلد. والا نزيدوا له حبوبتين، مثلا في الايتول نزيدوا 100 غرام ديال الحبوبتين، نخليوه اسبوعين ونستعملوه ان شاء الله بدون مشكل. واضح. شكرا لك على المعلومات اللي عطيتينا على المرجان، واللي كنظن